Be brave, little one. Make a wish for each sad little tear. Hold your head up, though no one is near. Someone's waiting for you. Don't cry. لازم تخفف فعفطة عشان احنا ما نتوسخ، عشان ما نضطر نتحمم، عشان ما نتأخر على الشاور، بس بالضبط. فتستسلم وتتركنا نعمل بدنا اياه. إذا تأخرنا شو بصير؟ عادي. رح نتأخر على البنات، على فادية. هلا شوف انت متوسخ. متوسخ. Relax relax. بتحب نبدأ بربط؟ يا سلام يا سلام يا سلام. جيبوا لي هال pump من هالسيارة. حاسس زيح زيح. المشكلة انه فيها حمص، يعني كيف بده يطلع؟ الشورت. طبيعة، حشرات. الثاني بالهاي. الله. يا ليف ليف ليف. يلا. طخ طخ طخ. في كثير اشياء حلوة بال marriage الواحد as single ما بيشوفها، و enjoy قديش العلاقة وال the love grows بطريقة كثير حلوة. ينبسطوا بالحياة. نصيحة لسليمان وفادي ويحبوا بعض قد ما هلا هم بيحبوا بعض، انه يعيشوا كل يوم بيومه، وعن جد يعني ينبسطوا كثير. Enjoy your life together. ما تقلقوا بالترتيبات كثير والامور الجانبية. اصحكم تناموا زعلانين، عمركم ما تناموا زعلانين من بعض. نصيحة حبوا بعض كثير، بس have fun. نصيحة لسليمان، كون اسد، بس اسد vegetarian. ال communication يا سليمان. حبوا بعض كثير، تعطوا من غير ما تفكروا تاخذوا. نصيحة لسليمان وفادي، حبوا بعض كثير. نصائح صعب تعطي يعني. Pillow talk ما تنسى انه يأسسوا حياتهم على المحبة وعلى الاحترام. أول ليلة Take it easy، خليك confident. أمتنع عن الجواب. عادي عادي، لا تكون زي الهجين بسلة التين. أول ليلة use the buds. افهم يا معلم. Take your time and be relaxed. أول ليلة راح يناموا طب شو. أول يوم خليها شوي شوي، مش يعني حبكت حبكت. Take it easy، ما يستعجل. تقطع راس القط من ليلة العرس، وإذا مش فاهم شو عم بعني تعال احكي لي. Relax، ولسه العمر قدامكم. شيكوا انه في بالاوتيل مي سخنة. From bad experience. مسكروا تليفوناتكم. كل الصفات بحبها باخوي، بحب انه كثير حنون، انه بحب اختي. He's my style. اخوي الوحيد لازم احب فيه كل شيء. رايق، بيهتم بالناس، يعني خدوم كثير، شخص رائع. زقرت بتحطها على يمينك. معروف بهدوءه وبحكمته. هدوءه الزايد يعني. بحب الحياة، مبسوط دائما. Unique، حبك كثير. سليمان شخص خدوم وصادق ورائع. For the groom, do whatever the bride says. انه accurate كثير بالاشياء ومنظم. بعرف هداوته زي الخال. كثير رايق يعني زيادة، يعني رايق جدا، وهذا الاشي رائع. سليمان كمان بحبه كثير انا. بيهتم بكل شيء، دقيق. بحب انه ذكي وبحبني. قديش considerate و caring. جمعت بين الكرم والدقة. شد حيلك واتبع نصائح سبيرو. Use fairy، بحس انه الاصابع بتصير انعم، صح يوسف؟ واذا انقطعت عملاق بالصنوبر. قد ايه معطاءة وقد ايه بتحب الناس بدون اي limit. هي يعني the most selfless person، بتفكر بكل الناس قبل ما تفكر بحالها. Very very considerate للناس كلها. أنا بنصح فادية تركز كثير بعلاقتها. يعني حب واحترام. فادية بتجنن، كلنا بنحبها. ملاك يعني كثير. خجولة، إذا بحكي أي كلمة شوي عيب بتفنجر عيونها. عندها طيبة قلب ما في زيها. طباخة مشهورة جدا. ابتسامتها ما بتفارقها. كثير محبتها لسليمان. اكيد هذا فستان اللي لبست هلا. الطريق الى قلب الرجل هي معدته. بحب فيها قديش هي حساسة وهيك بتقدر وبتهتم. She's very giving، انه مستعدة تعطي بدون مقابل. طيبة قلبها. صفة بحبها بفادية انها selfless، بتفكر في كل الناس واخر شيء بتفكر في حالها. Everything, her artistic touches, her food, and I've tried it, I can attest to this. I love your cooking, especially هذا الورق الملفوف. هاي البنت غورانية، فهي بتسأل فادية يعني من غورانيا؟ أكثر قصة تضحكني عن فادية قصة غورانية، هاي من غورانيا بتكون. Skip. بصراحة بتذكر كثير أيام جلعاد ما كنا نحضر مع بعض. إنها بتسقي الزريعة بكاسة شاي، شاي حقيقي، لأنه سليمان قالها اسقي زريعته جاب لها إياها بكاسة شاي، فهي فكرت شاي حقيقي، هو كان قصده شاي ال amount. وسليمان صغير كنت دائما احكي له انا بدي اغمض عيوني واتخيل انه في كاسه مي في ايدي، بس افتح عيوني رح الاقي كاسه المي ويركض زي الطلق. لما ربطها بالدربزين باللفحه الاستاذ الاستاذ صار ينادي على فاديا، فاديا حاولت تهرب. تحية لاستاذ شادي، تحية لاستاذ شادي. حاولت تهرب وفاديا رح تنخنق لانه ضلوا معلق ال scarf فيها وبالدربزين. انه يعني يضل في تفاهم، يضلهم يحكوا مع بعض، ما يخلوا اي شيء اذا بضايقهم يتراكم. Quality time مهم يا سليمان، لانه هاي قصص البنات. الزواج السعيد مبني على التفاهم، وبيستاهلوا بعض. جيبوا اولاد على السريع. وسليمان وفادي يعني بالطنجره ولا غطاطا بصراحة، اثنين من احب الناس على قلبي يعني. Congrats guys, I wish you the best. Love you both. I'm very happy for you guys. Congratulations. Man. So happy for you both. مبروك مبروك. Love you guys. وداعا سليمان. معك بلوك. أسد سعيد ما في، أرنب سعيد أحسن من كل أنواع الحيوانات. يتهنوا بزواجهم وينبسطوا، ما ينسونا بالهدايا. بحبكم كثير سليمان، فادية، عن جد you're a gift، انتي فظيعة عن جد، بحبك كثير. We can't wait نيجي عندكم ونجيب فارس ونلعب برا عندكم ونجيب بسكليتنا. جملة أخيرة، الله يهنيهم ويكون معهم ويوفقهم. كثير كثير مبسوطة لإلهم عن جد من كل قلبي، يعني ما عمري فرحت ل couple قد ما فرحت لإلهم. بحبكم. بحبكم كثير كثير وإن شاء الله تتهنوا. مبروك سليمان وفادية، أنا بحبكم كثير. إن شاء الله تتهنوا. مبروك، فرحنا لكم كثير، احنا متأكدين إنه حياتكم راح تكون سعيدة، لأنه أهم شيء إنه مكللة بيسوع راعيكم وراعينا كلنا. Have a new start و build a wonderful family. وطلعوا لقدام ما تطلعوا لورا. مبروك. وهم يعني بنظري أبطال. أهلا فيك عديل. على كل حال انتم يعني من اغلى الناس على قلوبنا، بنحبكم كثير كثير، بنتمنى لكم كل السعادة، وجيبوا لنا 10 بنات واول ولد بسموه رجا. مبروك سليمان وفادية، مبروك مبروك، congrats، مبروك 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 مبروك، ألف مبروك إن شاء الله. ها ها صوت عالي يا شباب. بنقول لهم لسليمان وفادية على المكشوف وعلى المكشوف أحلى عرسان عم نشوف، كل عرسان بيسووا ذهبي وسليمان وفادية بيسووا ألوف. يا عيني يا عيني.